أحمد شنو اسمه؟ بوسعد بوسعد عيد حمد نعم عيد حمد سيلي دونك دفات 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 وي شنو ياك اكزاكتومون تميس عامة تري بيان دونك نت داكيا عطاس لي ماكيزار افكتيفمون دون لي تيموانياج نزرا عطاس لي ماكيزار مقرن عندنا السياقين منهم لي غران شيف دو لا ريفولوسيون نزرا خاطر حكينا دي مجوعات ذاكي سي لو ريفوجي يعني لو بلو سور نزرا بلي فرن داكيا لي زونسيان ماكيزار لي بلو هو يعني دو لا ريفولوسيون منهم واحد سميت كان سي ناصر بن رمضان كان بالقاسم الى اخره كازيكي مرة نفاثن دون لو تيمونياج ديال حكى المجوع ذاك دينير وي Khama Guinée, c'est le bastion de la révolution avant les années 30, avant les années 20. C'est le prolongement de la révolution de Cheikh Haddad, de Fadman Soumar. Fadman Soumar, donc Hazar la révolution, il y était déjà. Oui. غزارة قديم. سمحي بن قداش ماشي لوريجين ناس ورجة كلك بار بن قداش ناس ملال. ناس ملال فوالا. دونك مثل اسمي يروح سي الحسين افيك سي علي بناي افيك الصديق افيك ايت حموده الجروب يديروحن دو ليكول نورمال دالجي هذا كي دران اسم دروحن وي كلاني عندنا سي غراس ا سي علي لي زاني 40 يدروحن اسمي دروحن لي زاني 40 يدروحن هذا كينيا السنيور احمد سي علي السنيور سي لوي كي ا ديريجي الجروب انت ديريجي الجروب ني روح ندير ذاك نروح ديريكت والصديق الميشيلين اللي على كوتي وي دونك سي كي تروحوا خامس ديك دي زرفه بس ما سد يوغال رداكين اون في اون فيرم العزيز بن الشيخ ذيني قموث العيم مشات رحمه ربي اني ذا لا فيرمين لنا العزيز بن الشيخ كيل اني يموت افون لا ريفولوسيون يموت parce qu'il a attrapé le paludisme il a attrapé le paludisme c'est l'un des dirigeants donc دينا انواع ونعدل هذاك les gens quand ils préparent la révolution on en a même pas il y a des gens qui préparent la révolution سميت تهكين ذاك الثوره وزانا مدن بلي كتهكين الثوره tellement c'était précoce. On avait le premier colonel de la révolution de Guinée, Amra Cheikh رحمه ربي. الله يرحمه. عمر الشيخ غورسي خامسي قفضار اسمي يروح مسيل الحاج رميش لي 47 48 غورسي قفضار. لو لوندومان روح نيرومين رزانا سكون القصاد الزيتين سخطر ساعه مع نصرا. Et depuis il était recherché. Oui. عمر الشيخ depuis 48 il était recherché. عندك تيلي ذاك تيلي غورنا. يتسيلي ذاكي يتسيلي ذا الفيرما اللي عزيز بن الشيخ انسي تسوي. عشان تكري دي انفورماسيون سوبليمونتير باسكو كنت ساعه فيا. وي. عمر الشيخ الدقسي سيلاريس يعني فيديت اون لا ايكري دون سا ليف فاكي دونك سيتي بروميير. عمر الشيخ سيكفى. زرنا قال لا ريفولوسيون elle devait se dérouler se déclencher en 45. ومن بعد ils l'ont reporté. وي. اسمي يروح هذه فاغ ذاكيني يفاغ الا ذاكي ازكاينا نعرف الشيخ محمد وافا غاث رحمه ربي سي لا ديبت الشيخ يموت en 47 محمد وافا نسيت واقع نات جناد يتسير الشيخ محمد ذاكيني الناس يروح دامر الشيخ تيشيور الناس هذا محمد بغى غادفا غا الماكين اشو تولاض انت هذا محمد ذاكي توالي الناس عمر مي سيقار حملنت تاوناس دلقوت قات الشيخ غير ذاكي تاوناس دا محمد ذاكي ديال وضي حمام ديال محملنت الناس عمر مي كيسقسا قبل مي جاوبا في كيستيون نو ابرا كاين غير الناس اش تخدموا الناس تلحق دقات ديك مرتفرانيت اتفل سيني فردان انواع تبعض ولا شوارع السقسيط الناس حق ربي دا محمد ما زرين الناس تقيم ديال سيني فردان مي بدور كازاكي من نادري صافي دير سي با 45 ديكلونشي لا ريفولوسيون مازال 1054 déclenché jusqu'en 54. Donc Amra Cheikh il a préparé le maquis avant que le déclenchement de la révolution. Il déjà en 47 il café. Il fait déjà. Ils ont préparé le maquis. Il y avait notre Karim Belkacem que Amra là رحمه ربي Zganda Guinée aussi. بعد كان ديك الساعه داير توغال لا ليزون تي سكي سونسو. Donc en 54 tout était prêt. Parce que préparer la révolution à Alger, ils ont décidé de déclenchement, déjà la Kabylie était prête. C'est au jeu. C'est pour ça que dans un livre qu'on a fait déjà, nous avons les maquisards de la première heure, نهضر دفاع عن الشيخ
évidemment une voilà كنا هنا في كان donc داكي c'est un complément d'information sur les maquisards de la première heure منهم donc يتحمد لا فامي محمد الصديق العايمش والصديق العايمش الحسين التماك كي سون هذا عمر الشيخ وكي يعني غاسد كيسمعون لاني قادو نزرع راه نكذب باسكو لاني بن شيخون بن شيخون لا فامي لا ايتي ديسيمي ناس شحال يقموت هنا رحم ربي لي سون تاكوتي دي فوازون الله ربي بن عيب يحيى الله رحم ربي بن شيخون نسيت نوقع داكي تفراو ثلاثه يحيى ديال زرير فرقا ترى بيان